بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. احبس احبس احبس. علاه هدا وين نحيت النشافه من يدي؟ ها وهاد الفتات شكون راح يرفدو؟ داك حصلتيها لهنا ما فهمت والو، وحده وياكل ديري له هكذا، واش بيكي؟ دوك نرفدو انا وحدي. تما انت راح ترفد لي هادو كاع الفتات وحده بوحده. انا نرفدهم وحده وحده. Aspirateur. انت تعرف l'aspirateur؟ اه يا سيدي l'aspirateur تاعنا واش من couleur؟ Aspirateur واش من couleur؟ شفالو في الظلمة داك شو الخضر وفيه doré. L'aspirateur تاعنا حمر. و l'aspirateur وين نديروه؟ نديروه في بلاكار تاع les aspirateurs. نقول لك حاجة، راني قاعدة هنا حتى تكمل الساندويتش وترفد كاع هاد الفتات. هنا؟ Oui عندي الوقت. شوفي انا شحال عندي الوقت، عباك انا طبيب قال لي لازم كي تاكل تاكل بالعقل، لازم تستبن هكذا الفنان يدير ثانيك. غادي تسناي صح؟ عمرك مازال هذا كاع؟ أنا قاعدة هنا. قاعدي. صامتة ما تعياش هادي دوكا. خلاص فكريني في l'aspirateur، كيفاش la couleur تاعو؟ حمر. فتاته ما نصيبها. عاونيني شوية. تاتاريما تاتاريما، جيت نشاوركم في حاجة. شوفوا انا عندي زوج موهبات وفي زوج fort فيهم، و donc ما عنديش الوقت، اني حيره بين التمثيل وبين الغناء. هذيك اختي انا je te conseille concentre-toi في التمثيل، روحي ديري les castings، ديما نصيبهم فيسبوك، غير نصيبهم نبعثهم لك. Prends des cours de théâtre, ça va t'aider. شوفي لو كان طيحي sur un bon réalisateur، شوفي le premier film تاعك كان direct tu auras un Oscar. عندك قدرات، tu as une présence, tu es télégénique. خلاص غمست لك قرصتك، اخطينا من التمثيل يرحم والديك، خليها تغني. نقول لك ريما خليها تمثل خير. ريمال اختي ديري فيا confiance، خليها تغني. يا ودي ما سمعتيهاش تغني، ما شفتيهاش تمثل. ذكرى غني لطاطا ريما هذاك المقطع الشباب اللي دايما تغنيه لي، غني لها. اسمعي ريما، طاقت فيا النفس. شتي ذكرى اكسيون. مراد ما يخفلكش بلي Coupez. لولو كول. علاش هكا انت كل ما يكون عندك rendez-vous عند dentiste نوض مصفار؟ انا نخاف من dentiste انا. مالا كول. راني شبعان، راني عيان وراني شبعان. وقيلا قهوت في المنام. حسي حسي. لولو. هاي قريب بزوج، نوض تروح rendez-vous ديالك. راني عيان. نوض parce que لا راح لك rendez-vous تاع اليوم على عام باش تقدر تجيب واحد اخر. صح؟ ايه صح. De toute façon ما عنده ما حيدير لك كيما هكا. لا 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 لا. على بالي يا ويريح بزاف، رفديه وديه machine à laver. اوه لا لا، قل نزيد ندير لك ساندويتش. اوه ساندويتش، هادي هضره شابه والله خممتي فيها، انني جيعان. ديري لي ساندويتش هكذايا كي تشبع الكرش راسي يولي يغني، هكذاك نلقى demi-sol تاعي. ساندويتش bien sûr، ندير له ساندويتش راجل اختي العزيزة bien sûr. ها كيفاش تحبوا ساندويتش تاعك؟ Bien garni. اوه bien garni. زيد ندير لك la sauce باش ما يجيكش ناشف. اوه la sauce مليحة la sauce. هاو ساندويتش تاع monsieur à emporter. مصربيه وش وراه؟ Cuisine, 20e prise, 20e séquence, 3e prise. لا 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 لا. أنا je suis sûre من قدوناتك. قدوناتك. لا. قال لك كي تشبع الكرش راسي يولي يغني، هكذاك نجيب الضوء. Oui كي تسمع كي تسبع. Oui. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا.